اي خوش طليان ذن. هذا العيد لازم اخذ لي طلي زين، لان ذاك العيد اجوا جهال اختي وشردوا الطلي مالي، وانا نادر لازم اذبح هذا العيد. وينك يا ولد؟ ما طيع عبالي يشرد من عندنا، وراك وراك. ميع ميع. اقول لك واحد وخيت هذا طبيب وبشر شبيه يسوون ميع. انا ايش مدريني، حالي من حالة جماعنا. خل اقوم اروح احسن لي لان ما اريد وخيت. عم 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 عم. هذا شبيه الطلي يباوع علينا؟ استغرب ويدود ما نطلي انا لو هن ريحة تتلتنا هن بس يعصن علينا، خلينا نروح منا. ما انسحب لو يقتلون جهالي اربعتهم، ما انسحب منا. شوفوا ذات التلي وراكم. السلام عليكم حبيبي. وعليكم السلام، يا هلا. عندك طليان مال مثل كل عيد؟ اي موجودات، هذن هواي. هاي طلي صغير حتى اذا ضاع ما اضوج عليه. هاي موجودات، شوف يا تختار. هذا طلي زين. وشنو طلع؟ عفوا اسف. طلع اني؟ اسف. الحمد لله والشكر. ادري ايش بيه تلفت بايقي غير مشتري بفلوسي، هذا مشي طبيعي. يلا يلا اخذ طلي يمشي، خلينا نخرب الخطة مالتي. ايه هم زين طلع بابا. خطيه هذا الطلي بعده صغير. ايه اختي شو نسوي هسه؟ لازم نخلصه، بس شلون نخلصه؟ انت بحاولنا اختي. غبية هو هذا حل؟ احنا اصلا نريد نخلصه، لازم نشارده. اخ لا صار يريد يرجع. شلون يرجع؟ شلون يرجع؟ بس يبقى راح ناكله وهو لحمه طيب. روح روح استمتع بحياتك، انت بعدك صغير مو مال اكل، لحمك طيب. يلا روح، يلا مشني. اقول لك شنو؟ الطل اللي جبته للعيد وين وديتهن؟ قبل بجيبي مخلينه وانا مش مدريني ما اعرف وينك. صدق نسيت اقول لك، انا ونورة وروان شفناه يتسلق على الحائط راد يشرد، قلنا له يا معود تعال احنا اشتريناك بفلوس، وما سمح حكينا وشرد. اليوم ما تمشي علي هاي سالفة كن، اليوم اخبز كن خبز. لا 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 لا. ها الحمد لله طلعت احلام العصر وطلع حلم. اقل كن اليوم اخر يوم العيد، امشي خلينا نبدل ونطلع نتونس احسن من ما قابضينها نوم. اليوم اخر يوم العيد ولازم نتونس ونسة قوية. شنو؟ وين راح نروح؟ عفونها وراي وما عليكن. وين رايحات؟ وكان شمس العراق سامعات بيها لو لا؟ سامعات بس مش سامعات. وكان شنو تحششن علي اليوم؟ احرقكن حرق. عمو سمس عمو شلون رايت ببدلاتنا؟ وش سوى كتها سكتي. اي دقش ما بتتي خلينا نروح. انا حرقت برا اني. شنو هذا بطل المي؟ معليش معليش راح ابللك. ايش قد غبية، الشمس بعيدة وين يوصل للمي؟ وشن تتحارشن بيه؟ اليوم اللي حركتن. الله السمشة. هاي السمشة الوحدة ب2000، الزوج ب4. انت شو ولا خلينا ناخذ لنا كم وحدة. اقول شروان احنا رايحين نلعب ما رايحين نشتري. عمو سيب القصد. يا عمو روان اشتردوا من هذا؟ هذا احسب لكم 4 و5، وإذا بالاقساط 3 و5. عمو دوختنا يعني تقصد. انتم تردون بالاقساط. افتهمت شيء؟ لا والله ما افتهمت. من تردن عمو؟ من دن. من دني؟ اي من دني. هذا الملون حلو؟ اي. صار دني. هذا القرش يعض؟ لا عمو اليف. يا سوين تاخذين نشتري بزازين؟ ما بقى عندنا فلوس، خلينا نصرفن على الشارع ونتونس. ليش الناس البيت مبهدل؟ روان هذا البيت مو مبهدل، هذا البيت قديم انبنى من زمان وهسه هو متروك. المتحف البغدادي، حشوفكم شغلات كلش حلوة. تعالوا. وخطيبة. الله والله تونسني، هسه خل نروح نشبع بطونتنا. الله أخيرا نسوي أكل. شنو هاي؟ احنا وين؟ يعني شنو؟ احنا كنا نتحلم. ايه كنا بحلم يمي. يعني انت كنت وياي بالحلم شنو؟ ايه كنا وياك بالحلم، كنا متتات عليك. يعني هذا حلم ما طلعنا بالعيد، هذا كله حلم ما تونسنا بالعيد. دا احنا قاضياتها نوم. خلينا نشوف بابا اليوم شنو من ايام. بابا وينك بابا؟ ها بابا حبيبتي شكو؟ بابا اليوم يا يوم بالعيد، الاول والثاني. لك بابا تحكين صديق، اليوم جمعة، العيد خلص من البارحة. إذا أنت قاضياتها سبات، حتى الدب ما سوى سوايتشن. تنامن الصبح وتقعدن ثاني يوم العصر. لك بابا بدلن نومتشن مو زين عليكن، حتى على دماغكن مو زين هاي النوم العوجة. هاي شوف شو استفاديتها، قضيت لها نوم والعيد خلص، ناس طلعت لعبت وتونست وانت نايمات. بابا كنا نتحلم، طلعنا وتونسنا وافترينا واشترينا سمكة، بس حرامات السمكة والله حلوة، راحت بسبب السهر. ما سويت الجزء الثاني. كل هذا بسبب نومتنا الغلط، هسه لو ننام بالليل ونقعد الصبح. اي بابا، شفتوا راحت عليكم فرحة العيد وما طلعتوا وما تونستوا، بس المفروض منها تبدأ بداية جديدة وتغيرن نومتكم، لأن النومة من وقت صحية وتفيد الجسم وتفيد العقل، بس اكو شيء ما راح من يمكم. السمكة انا مشتريها لكم وانتم من شفتوها تحلمتوا بيها. هاي السمكة تعالي خذيها. الله والله حلوة. اجلس ادخل حتى لو ما اخاف عطشانة. شنو انت يا مي؟ هي عايشة بالمي. اقول كان سؤال، اذا مطرت الدنيا السمك اللي بالنهر وين تروح؟ خاف تتبلل. سهلة هاي، تختي جوا الجسر أو ما تتبلل. بعد السمك لا توسخ بينا يسبح. يسبح بالحمام، شنو السالفة؟ أنت إذا أبقى وياك ساعة تخليني أصير غبية. حبايب قلبي، منو يعرف شنو نوع هاي السمكة وليش ما يحتاج لها موتور؟ اللي يكتب بالتعليقات والتعليقة صح راح نثبت تعليقه بالتعليقات. وإذا عجبكم المقطع خلوا لايك واشتركوا بالقناة. سامعات لسه مش اي سامعات. يا غمض عيونك. غمضي. غمض عيونك. غمض عيونك. يلا عوفيني. اخ يلا امشي. تعبت والله. ايه انا احتفت بالشمس. لا تخافي. خافي يلا قومي قومي. لا تخافي. تخافي. وغير اخوانك. لا تبكي يا حبيبتي. حمودي عجبوني.